متابعات اسماء ستايل، بنات اسماء، نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير في احسن الاحوال ديالكم. كنت غادي نفصل هذا التوب وقلت ارى ندير فيديو نشارككم معكم. مهم غادي نديرو دغيا هذا. غادي نديرو بحال واحد الشكل ديال العبايه. مهم الصراحه الفكره اللي حدي الان ما واضحاليش في راسي بزاف شنو غندير معها بالضبط. عندي البقايا ديال القماش تما كما كتشوفوا. شوفوا راني دايره سوق ديال التواب. مرحبا بكم. بغيت شي لون من هذوك اللوان ندخلو مع هذا التوب هذا، لان بغيت ندير به واحد العبايه طويله. بغيت ندخل معاه شي لون من داك اللوان في اليدين والتحت، يعني في واحد الباندا لتحت، لان هذا ما غاديش يكفيني، وفي نفس الوقت باش ما يبقاش هذا ممل. هذا الا عقلتو ديال اخر البيسه اللي فصلت ديال السروال وسميجه ديالو، هذا هو نفس الثوب. اذا غادي ندير معكم دغيا هذا الفيديو. مهم الا كان شي حاجه ما مفهوماش ولا رجعوا سولوني باش ما نطولش الفيديو بزاف، رغم انني ديما كنقول ما نطولهمش كيجيو طوال. الثوب مطوي على 4، ها الجهه المسدوده، ها الجهه المحلوله. 48 في الطول، يعني الثوب مطوي على 4. عندي 48 هنايا جاتني انا. نتوما تقدروا تزيدوا اكثر من 48، لان تقدروا ديروا حتى 58. غيبقى لكم واحد الطريف تكملوه بواحد الثوب داك الثوب. انا هادشي اللي عطاني الثوب 48. ما كرهتش كون كان اكثر من 48 باش داك الباند اللي غنزيد ما تكونش كبيره بزاف، ولكن معليش هادشي اللي كاين في هاد الساعه. اذا 48 وغادي نديروا النقطه. هاد النقطه ديال 48 غادي نهبط ب5 سنتيم. هبطت ب5 سنتيم كما كتشوفوا. درت نقطه. غادي نجيو لهنايا باش نفصلوا العنق. غادي نديروا سنتيم هكا، ومن بعد غادي ندير نقطه هنا عند 8. غادي نهبط ب2 سنتيم. انا مع الولف مولفه كندير عيني ميزاني، نتوما ديروا بالسنتيم، وندير هكا وهكا. حددنا العنق ديال الخلف وديال الامام، ومن بعد عاد نحددو ديال الامام بوحديتو. غادي نحدد الامام حتى هو. هانتوما كما كتشوفوا معايا هبط ب8 سنتيم، وهنا عاوتاني هنا هبط 8 سنتيم. ندير نقطه من هنا ونضرب دوره هكا لعند النقطه هذه اللي هنا كما كتشوفوا هكا بهذا الشكل هذا. انا من بعد غادي نقطع غير هذه، غير الدوره ديال الامام والخلف اللي مشروكه، ونحيد الثوب وعاد نقطع هذه الامام. اذا هنايا غادي نجي لهنايا وغادي ندير القياس اللي غادي ندير في اليدين، يعني ديال الدوره ديال اليدين. درت 22، درت نقطه هنا، درت 22. غادي نرجع نصيل هاد النقطه هذه مع هاد النقطه اللي هبط ب5 سنتيم بهذه الطريقه هذه. حطيت السنتيم هكا وغادي نعلم بهذه الطريقه. اذا دابا غادي نقطعوا هذه، غنقطعوا العنق ديال الخلف، ومن هنا غادي نفتحوا الثوب لانه هو مسدود من هذه الجهه. غادي نفتحوا حد هذه النقطه هذه. نكملوا بعد الفصل عاد نقطعوا هذا الشيء. غادي نهبط من هنا بالكتاف بالتركيز العادي اللي كنهبط انا ديالي به. غادي نهبط 24. نورمال انا التركيز العادي راه كنهبط ب 22 على حسب الاتو. دابا غنهبط ب 24 باش تجيني شويه الدوره هنا تجيني شويه واسعه. غنهبط ب 24 وندير نقطه. ودابا غادي نشوف الدوره الصدر ديالي وغادي نحطها. خصها دوز من هاد النقطه ديال 24، نحطها على هاد الشكل هذا دوز من هاد النقطه. غادي ندير في الصدر، غادي ندير 27 باش تجي شويه وافيه. يعني هذا الدوره مقسومه على 4 بطبيعه الحال. 27 باش تجي شويه وافيه. هنا النقطه. ودابا هاد النقطه هذه شوفوا هنا داك الهبطه اللي غنهبطوا الكمام. هنا غادي نجيو وندورو نوصلوا حتى لهنا وندورو هكا باش يجي الكم يجي هكا من هنا واسع، وندورو بهذه الطريقه هذه. كنجي لهنا وكنضرب واحد الدوره هكا خفيفه، ومن بعد غنهبط العبايه على الطول ديالها. المهم انا نوريكم كيفاش قطعت. حليت الكم، هذاك الكم اللي كان مسدود من هنا حليته. قطعته من هنا، قطعت العنق ديال الامام والخلف، من بعد قطعت الامام بوحديته. قطعت هذه الدوره هذه، يعني هنا فين حبست لكم. دابا غادي نطوي باش نجر الثوب شويه لان الطبله عندي صغيره. ودابا غادي نشوف نحدد الطول ديال العبايه. انا نقول لكم شحال غادي ندير فيها باش يبقى لي واحد القياس لهذيك الباندا اللي غادي نزيد نمشي لون من هذوك الثواب. درت فيها 1.15 متر. الطول ديالي متر، يعني الطول اللي بغيت في هذه العبايه هو 1.40 متر. درت 1.15 متر في هذا الثوب باش يبقى لي 25 سنتيم
الثوب اللي غادي نزيد هنايا الباندا يعني غيكون فيها 25 سنتي في الارتفاع، فداكشي علاش درت متر و15. دابا غنحدد العرض اللي بغيت ديال العبايه. درت في العرض 45 سنتيم. دابا هاد النقطه فين حددت 45 غنصيلها مع هذيك النقطه هنايا فين حبسنا قبيله التقطاع. صافي وقطعت بهذه الطريقه. هنايا جيت لهنا طلعت بواحد 2 سنتيم ودرت واحد الدوره خفيفه باش ما يجيوش هاد الجناب طايحين، باش ملي نلصقوا الثوب الاخر ما يجيش نازل حتى هو من الجناب. صافي بهذه الطريقه كنكونوا كملنا الفصاله ديال هذا الجزء. صافي دابا غادي شنو غادي نديرو؟ غادي نكمل القطعه ديال الكم اللي بغيت نزيد هنايا. غادي نكملها، انا نقول لكم شحال غادي ندير فيها الا بغيتو ديروا نفس العبارات ديالي. وغادي نكمل القطعه نفس الدوره اللي دايرين هنا غتكون في الدوره القطعه، وفي الارتفاع غيكون 25. الثوب يكون مطوي على 4 ونديروا نفس القياس اللي هنا والارتفاع 25. صراحه حرت ما عرفتش اين لون نزيد مع هذا، واش هذا الصفيفر واحد صفار واش من صفر، لان هذا ما يصلحش يتلبس هكا كامل، خص ضروري تدخل معاه شي حاجه، ولا هذا الخضر. المهم انا غادي نشوف شنو غادي نقرر اين لون غندير. بطبيعه الحال غتشوفوه في الاخر، ولكن نتوما قولوا لي القرار ديالكم في بلاصتي، واش اللون واش كنتو غادي ديروا هذا ولا كنتو غديروا هذا، لان هذوك اللوان اللي تما ما جاني حتى شي واحد فيهم، ما عجبني حتى واحد فيهم مع هذا، يعني ما عطانيش داك النظره اللي باغيه انا من غير هاد الجوج هادو اللي بانوا لي يجيو. المهم شوفوا نتوما واش داك اللون اللي راهم تما ولا اين لون كنتو تختاروا هذا ولا هذا. وانا بطبيعه الحال هذاك اللي غنختار نتوما غتشوفوه. المهم انا اختاريت هذا، وهذا اصلا يعني كان هاد الثوب يعني ماشي ثوب، هو هذا الاخرين تواب، ولكن هذا كانت شي قندوره ولا شي حاجه ما عقلتش شنو كانت. المهم كنت قطعت من هاد الثوب شي مره ودابا انا كملت عليها البقيه. المهم انا اختاريت هذا، وهذه اصلا يعني راه مصوبه من تحت كما كتشوفوا، مطويه مصوبه مخيطه، وجاتني نفس القياس اللي عندي هنايا. من هنا كانت زايده هنايا خارجه واحد 3 سنتيم، ولكن بطبيعه الحال انا زدت قطعتها، ولكن مزيان داك 3 سنتيم خارجه هي باش تجي يعني باش يبقى لنا الايفازي ماشي هكا. يعني انا حطيتها على هذه وقطعتها مشيت هكا هنا خليتها، ولكن قطعت غير داك 3 سنتيم ومشيت كنرقق التقطيعه باش تجيني على هذا الشكل هذا من التحت. كنظن هذا اللون اختيار زوين. هاد الكمام درت فيها هنايا في الارتفاع 28 باش يجيوني الكمام طوال، يعني التكميله ديال هذوك الكمام درت 28 كما كتشوفوا. المهم هي 29 زائد سنتيم الخياطه، والدوره ديال الكمام قدها الدوره هذه، وحتى هنايا بقيت ماشي يعني بخط مستقيم، يعني ما زدتش وسعتهم من هنا ولا غير انا هنا الكمام فصلتهم على جوج يعني مضوبلين باش في الخياطه، لان هذا الثوب كيبين شويه كيبين شي شويه. وحيت هنايا راه بزاف ديال يعني ديال العلو، خصني نلبس شي حاجه من تحت منه داك الساعات باش بلا ما نحتاج نلبس شي حاجه من تحت منه طوبلته على جوج، وفي نفس الوقت باش غتجيني هاد الجهه في الخياطه مسدوده، يعني غنلاصق الكمام غير من هنا ومن الجناب. من هنا غيكون الثوب مضوبل فغتبقى هكا يعني بهذا الشكل هذا. هادشي اللي كاين تنوريها لكم ان شاء الله منين توجد. صافي طريقه الخياطه عاديه، كنلاصقوا واحد الكتاف واحد الكتاف من هاد الجهه كنلاصقوه، من بعد عاد كنخيطوا العنق ونطويوه ونصوبوه ونلاصقوا الكتاف الاخر، ومن بعد نلصقوا الكمام، ومن بعد نخيطوا كلشي حتى لتحت ونلصقوا بطبيعه الحال الباندا ديال لتحت. كنظن انها غادي تجي زوينه ان شاء الله. المهم تخليو لي الاراء ديالكم بطبيعه الحال. يمكن نزيد ليها حزام، ولكن الحزام غنزيدوا ليها يمكن من نفس اللون هذا على ما اظن، باش ما نشارجيش بزاف ديال الصفر، باش ما يكونش عاوتاني صفر بزاف. وها هي الكسيوه ديالنا من بعد ما وجدت. عطيوني الراي ديالكم في الاخير. كما قلت لكم درت معها اللون الاصفر، كنت قلت لكم غندير حزام بنفس اللون، ولكن جاني الاصفر عطى واحد اللمسه مغايره. شوفوها معايا كامله. هذه هي الكسوه ديالنا. زدت ليها الجيوب ما كنتش وريتهم لكم، حتى صوبتها فصلتها وتاليتها وخيطتها ووقفتها على المانكا، وجاتني داك الفكره ديال انني نزيد ليها داك الجويبات هنايا. المهم انا غادي نلبسها ونصورها لكم، ندير لكم التصويرات وتشوفوا كي جايه ملبوسه. هاد الجياب على هاد الطريقه هذه، وفي الخياطه خيطتهم بهاد الطريقه هذه، درت عليهم داك بحال شكل الزيكزاك، ولكن يعني بحال شكل الطرز، عطا واحد المنظر حتى هو، زادها واحد المنظر زوين. هاد الجياب عطاوها منظر عاوتاني مغاير. نتمنى انها تكون عجباتكم وتطبقوا هذا الموديل، وخليوا لي التطبيقات ديالكم، صيفطوا لي التصويرات اللي غادي ديروا ان شاء الله. التطبيقات اللي درتهم صيفطوهم لي ان شاء الله تصور في انستغرام، انا غنخليه لكم في صندوق الوصف الانستغرام ديالي، والصفحه ديالي على الفيسبوك حتى هي. خليتكم على خير.